البنات نروح نديرو مكياج بزاف خفيف للعيد، يعني مكياج اللي تقدري تخرجي بيه. Alors الحاجة الاولى البنات، على بالكم بلي هاد الايامات راهي بزاف سخانه، ونهار العيد راح تكون بزاف سخانه، donc bien sûr لازم ديري l'écran total تاعك. Donc انا البنات راني نستخدم هذه Avène، voilà. Donc راني نستخدم هاد Avène، وانا généralement كي ندير l'écran total ما نديرش crème hydratante، parce que هادية déjà هي écran total و en même temps crème hydratante. بعد البنات bien sûr ندير ال fond de teint تاعي، راني ندير Bourjois هادي Healthy Mix. Des fois déjà خلاصت، donc البنات كل خطره واش ندير، des fois ندير هذه Bourjois Healthy Mix، و des fois ندير Bourjois تانيك 1 2 3 Perfect، هذيك كنت وريتها لكم. Voilà هاي لي. شوفوا البنات، هاد les deux تقدر ديرهم وحده اللي عندها البشرة الجافه. Voilà، donc هذه Bourjois Healthy Mix وهذه، هذوما غير ديروا عليهم capture. اللي عندها بشره جافة حبيبتي ديري عليهم capture d'écran هكذا باش كي تروحي تشري تعرفي واش تشري. ومن بعد bien sûr نمشي كامل ال fond de teint تاعي البنات كيما هكا. هاد les deux fonds de teint بزاف مليح البنات parce que يوحدوا لك لون. ومن بعد البنات نجي نخدم حواجبي، toujours مازالني شوفوا à chaque fois نوريكم و à chaque fois تسقسوني باش نخدم حواجبي. انا نخدم بهذا الجل تاع la marque Top Face في ال numéro 03 هذا ولا 003. هاولي كيفاش يجي من الداخل، تجي une pâte، وهاد la pâte البنات دير 90,000. هاد normalement الباطه دير 90,000، بصح وشنو تشد لك حياتك complet. كيما انا راهي وقيله عندها عام ولا ما على باليش راهي شادت لي. Donc الحاجة الاولى نطراسي حواجبي بهاد la pâte. الحواجب البنات راني درت لكم déjà une vidéo spéciale كيفاش نطراسي حواجبي. Toujours نعمر الحاجب من التحت ومن بعد نروح نعمرو من الفوق هكذا، غير منا، شوفي غير منا. ومن بعد نجي هنايا ندير هذا الخط هكذا، وهنا ندير des mouvements خفاف هكذايا للفوق ها. ومن بعد البنات راح نثبتهم بهذا الماسكارا تاع الحواجب تاع Ruby Rose هذايا في ال numéro 02. Voilà، كيما لهنا نجي نمشط هادوما هكذا للفوق، ولهنا ثاني نمشط. ومن بعد البنات راح نقي على الحاجب تاعي ب un anti-cernes، donc كيما هكذا، donc كيما هكذا حبيبتي. ومن بعد نجي نهبط هذاك l'anti-cernes للتحت، وهنا نمشيه غير بالعقل هكذا. même كي تنقي على الحاجب تاعك راح يعطيك الشكل الشباب للحواجب تاعك. Voilà، donc كيما هكذا، ونجي لهنا بنفس الطريقة، toujours نهبطو للتحت هكذا. Donc voilà، كيما هكذا البنات. ومن بعد واش ندير؟ نجيب loose powder ونجي نثبت هذاك l'anti-cernes اللي درتو. وعلاش؟ باش ما يتخطط لكش، يعني au cours de la journée، surtout مع السخانه وكامل كي تخرجي هاد l'anti-cernes راح يتخطط لك. Donc تجي وتثبتيه هكذايا، منها تثبتيه و même temps ثاني باش تعاوني روحك تجي تخدمي بال fard à paupières نتاعك. البنات هذه الطريقة لازم ديروها في كامل ميك اب، يعني اي ميك اب تجي ديريه، soit make up تاع دايما تحبي ديري fard à paupières ولا ميك اب نتاع العرس، لازم toujours تثبتي l'anti-cernes نتاعك، يعني تثبتي la base اللي درتيها في عينيك. ولهنا البنات راح نخدموا عينينا. Donc راح نخير une couleur تكون claire. Donc راح نخير هاد la couleur كيما هكذا ونديرها ب un pinceau مفتوح. شوفوا البنات، لا حبيتو la couleur ما تكونش بزاف باينة في عينيكم، toujours خيروا un pinceau يكون مفتوح وحطي la couleur نتاعك. D'ailleurs كي تكوني دايرة هذيك ال loose powder la couleur تاعك تتمشى لك très rapidement كيما هكذا. ال ricil نتاعي عادي، ال ricil راني نستخدم نفس ال ricil اللي à chaque fois نوريه لك. هكذا ندير حاجة خفيفة برك. La concentration. ومن بعد البنات راح ندير ال fard à joues تاعي عادي. Donc مازالني toujours نستعمل هادو ما les fards à joues البنات اللي لقيتوهم غير شروهم، غير شروهم وشرو كاع les couleurs parce que vraiment بزاف بزاف هايلين. نستخدم هاد les deux. Donc الحاجة الاولى راح نطراسي les lèvres تاعي ب un crayon marron. البنات هاد les crayons تاع Note روعه. روعه. شوفوا شحال يمشي في اليد. شوفوا، normalement كنت وريتلكم déjà واقع. شوفوا، vraiment بزاف بزاف هايلين، يتمشاو rapidement. Donc راح نطراسي كامل les lèvres نتاعي عادي. كيما هكذا. Donc كيما هكذا البنات. ومن بعد مانيش حندير ال rouge à lèvres نتاع كيكو، mais راح ندير هذوما تاع Ever Beauty. شوفوا البنات، هذوما تاع Ever Beauty يجي فيهم lip liner. شوفوا، منا يجي un crayon باش تراسي les lèvres نتاوعك، ومنا يجي فيه le rouge à lèvres، جايين des rouges à lèvres شغل جاي crémeux. Donc يلاه نتيستيو هاد الشي، deux couleurs. دوك نوريكم les couleurs اللي شريتهم. L'essentiel دوك شوفوا لي هاد la couleur شحال شابه. بزاف بزاف شابه la couleur. دوك نستومبي هاد le marron. Voilà البنات، كان هذا هو ال look النهائي تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، وما تنسوش تقولوا لي رايكم في les commentaires.